صور طيبوا بعد. هذا السي كادر او réclamer. انا خبز الدار، انا خبز الدار. الروجي تاعنا. اه خبز الدار، انا خبز الدار. خبز الدار تاع صح وبنين. مهدي منا قابلنا رشيد جزارنا بالجزائر، انا كرمنا به عطينا له طبله وحده. وهذا تونه ب spinach، تونه ب spinach، طاجين ولا مانيش عارف شنو هذا. جعفر، هذا جعفر الكاميرا تاعكم. شكون داروا الساعة؟ الكاميرا تاعكم هذا ما كان حلقة مش خالد. صحيح صح. ساكت. انتم بخير. رمضان يا اخو مرحبا. ما كاش ما كاش كيفاش ماني مال. يكون اغلى اليوم. طيب الله الله يا اخويا. كثر خير وسعيد يا اخويا. يعطيه الصحة. الله فينا يا داروا لنا شوربة. الله سيف الله الله يا اخويا. الصحة حبيبي. الله الله الله. البريك اليوم ماشي même pas بوراك. ماشي même pas بوراك، لا البريك وخبز الدار يا اخويا. عندك اجر كبير. بزاف يا اخويا. شليطه. وحميد bien sûr. يعطيك الصحة اخويا حميد. الله الله يكثر. هناك داروا ناس عنابه. السلام عليكم، صحة فطوركم. الله يسلمك. داروا لكم اليوم spécial بريك ها؟ بريك فاهم. الميرة، فطور يا رمضان، شوربة، كباب، سلاطة، تونة ب spinach كما قال جعفر، السلق بال thon. وخبز الدار. كثر خير وسعادة. شكون الحباب اللي ما جاوش؟ اللي ما جاوش يا خويا راطاو بزاف. شكون؟ ما عندناش شكون. انا حاب نسلم على خونا بلال. بلال قلت له روح معايا قال لي بلال ولامين وناس. لامين في البلاد. معليش معليش بصح سعيد خويا هاو اللي طيب لنا. شكون قايل اليوم؟ مراد دار هو اللي دار تين سلاطه والبوراك. oui صح فطورك. نحي نحي افضل. راك سيربي بصح مر ابيض. الضياف ضياف حتى نطلب شيء منا الضياف عندنا. بزاف. لا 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 كاين بلاصة ما تحوش. جعفر يدير في البوراك. واش درت في هذا جعفر؟ هذا spécial هذا بالزيتون. بوراك بالزيتون. بدي قاع طبسي. ما تخلطهمليش برك هكا. يا جعفر خويا سبحان الله. هذوما les frites. نو يدينا la mise en place. شوربة. شنو هذه جعفر؟ هذاك المتوم ال viande hachée. متوم. ولا صح دارهم انا مع شميمة. زي القديمة. صح فطورك حاكم. الله يسلمك. وجايب لنا حصة اليوم. دوك نجي. اوه خويا مراد صح فطورك. استنى. الله يسلمك. راك شباب اليوم خويا استنى هكذا. انا شباب فينا كريم ماليزيا. recto verso. خليك هو ال fort وتا انا كاع fort. انا هو المزعق في الجزائريين. ومشي مشي مشى واش قال لها؟ va-et-vient. مشى. résistance. او الالي خباط اليوم. مولود. واش راك خويا؟ بابيجو. صح فطورك. صح فطورك خويا. هاي الهيه. كريم كريم. كيف مولود السلام صح فطورك. واش قال لك؟ قال لي لا. واش قال لك؟ انا نروح للدار. انا قعدت انا نروح للدار. الخدمة طارني 100 لعيب. لا لا نبقى صح فطورك. merci beaucoup. الله يسلمكم. اليوم جو ربيعي دوقوا دوقوا. دوقوا سيداتي سادتي. دوقوا شراقو. صح فطوركم. انا عند خالد في الدار. La soupe هذه magnifique. J'adore la soupe. راك شباب اليوم هشام ما شاء الله. جو ربيعي. Yeah. And then there are lemons. Yeah, hot sauce, Liz. Do you have any hot sauce? We have like Cholula. It will We don't be, think yeah. any harissa. Will be good. Okay. شنو هذا؟ هذه كبده مشرمله. كبده مشرمله. كبده مشرمله البوراك. اسمع نحي هذيك المهضره. Bonjour. Non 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 معاك حتى اليوم. سلام صح. صح هاوليك جعفر. دن صاي. في الجبه احنا. هاو نبيل هذا هو واحد يدير الجاروطه. الجبه الاخر يربح في الحب. لا خدامه. واحد يربح في الحب. فرنسا صبغت في الجزائر صبغت في الملك انا صبغ. بصح صبيغه différente، صبيغه تاع الحب différente. واش درتو l'enduit ولا صبغتوها بالجل؟ صبغتوها بالجل. بال machine شوف ستيك عندي machine صغيرة. هكذا سفيان كيفاش؟ كيفاش خو؟ انت؟ سخانه اليوم سخانه. والله نهار تاع البحر. والله ما ماشي نهار تاع البحر يا والله ما خرجت. والله ما خرجت. تخرج ديري. والله خرجت خطأ. قال له لا، قال له OK، قال له ربي قال كي يكون عندك وليدك صالح يدخل ماله للجنة، قال له كونك صالح ودخل ماله للجنة. هذه هي. تمر رمضان وخدمه في رمضان. ما كان والو. شوفوا كيف ما يبان. السلام عليكم خوتي، صحة فطوركم وصحة رمضانكم. هذه حلقة من حلقة رمضان. عم خوتنا. نسبق فيك ها. السلام عليكم، صحة رمضانكم وشغلكم. سمونا على famille بزاف. و sans oublier ولاد الشامانة. عاملك صحاب الكارطة منا، صحاب لاكوان، صحاب domaine هادو. واش خرجت؟ سالي سالي. هشام. السلام عليكم. نحبكم. خويا سفيان. فطوركم وفي خاطر ولاد الجولف. هذه ابي وامي هذه. صح فطوركم. ولاد شكون انت؟ تربح حكام. ولاد جولف ثاني. ولاد حومه. شوية شنو هذا؟ flan هذا ولا شنو؟ على باليش. gâteau chocolat هذا. gâteau chocolat. في خاطر ولاد la Pointe en général. روح. 110 كارو. هذا صحاب الكارطه هنايا. بصبعتك مهدي. اوه كادر راك رابح خويا. راني رابح. عيدوا صح فطوركم رمضانكم. مراد. راني خاسر. عندي 4 ايام وانا خاسر. واش نعمل؟ مراد. ما عندي ترى. كوبا الكوب كوبا البيك. Ça va Ça va mon frère؟ الحمد لله ça va très bien كاع. خويا جعفر، اوه جعفر. ما خلط له الحساب. اسكت على جدي. عندي واحد علاش ماشي خمس دواب. صح فطوركم. 10 واش. هذا صاحب ال domaine هنايا. نبيل الكلمة. صافي. السلام عليكم، صحة رمضانكم وربي يحفظكم. يا حاكم. صح السلام عليكم، صحة رمضانكم. صافي. راك الاخ سفيان. صح فطوركم. وي كادر. رايحين عند سعيد، عرضنا للفطور يا خويا، جينا هذا ولحقنا. واش حاب يقول هذه Air France العنقه؟ لا Air Marshal تاع بوفاريك. ماش بابوشي راك لابس الكحل اليوم. اليوم كحل. راك vrai élégant. علاه هكذا يبان شعرك مليح. داير الفرقة هذيك تاع كوستا كورتا. اليوم الكحل، اليوم عرضنا سعيد اليوم. زرقاء انا تحت انا وكادر ومهدي. صح فطوركم و هاي صح. دوك نقرا لكم واش كاين فوق. واش الماكلة طيبة. هيا تهلا. شكون في الدار؟ أنا بسويني تفتح. ورا بابا. ودي تتحوس تتعود طف هذا طف هذا طف هذا طف كي. وشنو هذا اللي كي لابسه؟ هذا اللي في يدك واش كاين؟ واش عندك في يدك؟ تعمل؟ 1 2 3 Algérie. 1 2 3 Algérie. قوليها قوليها. وشنو هذيك وشنو؟ الله يبارك عليك هشام. انا عند سعيد. شحال شابه التصويره تاعها هذيك بالحجاب. شوف برك باب الوادي. باب الوادي مروان بال bibliothèque بال service تاع العرس. أما مساحة السياسة والاقتراحات على أرض الواقع تتزايد أعداد قتلى القوات وفي حصيلة قتل 3 جنود انفجار مؤتمر في شرق ليصل عدد قتلى القوات الأجنبية في العام الحالي إلى 435. خويا سعيد صح. السلام عليكم. عام 2001 شوف جماعة كاع هاوي تهلا ولا نحلوها كول خاطر بعد l'acteur في خاطر l'acteur هشام عرف شنو قال. او هشام. السلام عليكم. Bien sûr دحمان خويا. ربي يطول عمرك خويا الله يعيشك. عاد حمان. يرحم الشيخ عبد القادر عبد القادر. الكلمة الاخيرة اكثر من نوع عبد القادر يسلم فيها. سعيد شوف سعيد عنده 4 ايام هو صايم. سعيد خويا الله ياخذ معنا. هذا l'acteur. ربي يعيشك. هذا الحمان اللي يخدم على 3 الصباح. انا هو réalisateur. ما تقولوش اسمي سعيد.